ماريا. مين عمري انا؟ مين شو في برا ولا؟ كوكا خلصت لبس، ماريا نايمة، شوية وقت مع بابا. وين شقرة؟ شو بشقرة زمان؟ يلا بلا تاتين يا بيبي، بلا تاتين. تعال نشوف، تعال نشوف. حلوة ريحتك، حتى برفان كمان، حتى الكولونيا، حتى الكولونيا جاتو. شو هيدا؟ wow كوكا، wow. wow، مش بدك كثير. naughty يا ماما، انت مع بابا هلا. لك لك الوردة. cat بدي اجيب لهم cat بغيابك. لك الوردة البيضاء. كاردينيا. شكلها الوردة براسها يا كاردينيا، شمي شعراتها. شمي. ما بدك اعمليها، شميها هيك. خدي ال flower. اعطيها لماما ال flower. ال flower لماما، اعطيها لماما ال flower. اعطيها لماما. thank you. اعطيها لمامي. ميرسي. حركة التم شو وضعها؟ حركة التم. بعد بدها تقطف لي الوردات كلها. baby انتبه عليهم حشرات. ايه جيب بدي شمها. جاردينيا هاي. شمي شمي شمي. هي بتاعتي ماما. شمي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. thank you thank you يا عمر. حركة التم مرة ثانية. كتليا في بعد. ايه كوكا خلص ماما خلص، اتركي الجاردينيا تعي. نظرة نظرة عندها نظرة. ايه عندها نظرة. أهم شيء جبت لي آخر شيء كعب الوردي. يا ويلي جبت الوردي كلها بالشقة. خلصت الوردي يا قمر. فيك النظرات. في بعد بوسة؟ ايه بوسة من هون من جوا؟ ايه no no no، عم تقول لك استغفر الله استغفر الله. ولك تعي وين؟ وين ماريا؟ شاف ماريا، شاف ماريا زوجي، شاف الحب الحقيقي. يا ويلي اليخاندرو روق روق، بدي صور اللقطة. رجع لورا روق يا اليخاندرو. يا قمر انت اليخاندرو. ماريا وين ميمي؟ ميمي يلا يا ميمي عم بابا. عبوطة لكيتي، عبوطة لكيتي، جيبيها جيبيها. جايب كيتي تجيب اختها. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. كوكا كوكا كوكا. من غير شر يا قلبي، اخر مرة بتحملهم هاي السفرة هيك. hi princesa، hi يا princesa، hi. يلا قطفوا وردي لبابا. يا عمري انت. يا اجوا الاولاد. مامي وين ملك؟ يا ملك يلا يا ملك يلا. وينها؟ اجيت. وينها؟ hi مامي، حزروا مين ناطركم برا. يلا اطلعوا على البالكون يشوفوا. بابا هيدا الوداع ولا لقاء؟ بابا مسافر بعد شوي. محمد علي دغري بيبكي. محمد علي. بعدين نحكي. شكرا يا عمري. ما تكوني زعلانة، طلعي فيه، ما تكوني زعلانة، مش مطول. بده يجي عيد ميلادك. عيد ميلادك. علي رضا كأنه ما فرقت معك ماما. مهم ال Caesar salad والماكدو. ما ضروري تحكي، خلص كل شيء. هلا وين بدك تظهروا اخر ظهرة قبل ما يسافر بابا؟ نقوا. محمد علي ماما، انت الكبير يا ماما، ما بيبكوا الكبار. خلصنا خلصنا، نحكي بالرول بعدين، هلا روح. صار بده التليفون هذا. خلص روح روح. علقوا هون، علقوا ماريا وملك. بس مشكل مشكل ملك ملك ملك، لا لا مشكل live. علي رضا تفضلي، ضل بابا ولا كل يوم تاكل ماكدو؟ طلع فيه عمري شو هذا، والله بحبك يا قلبي. طلع اكثر واحد. كيتي بتفضلي يضل بابا ولا كل يوم تاكلي حليب شوكليت؟ بتبيعك بقنينة الشوكولا على حليب على اساس. حط مي هون. هاي شنطة ملك. ايه ايه وديت وانا وسخت اجري. طعموا بابا. طعم يا بابا. يلا طعموا بابا. مين اجا؟ ملك لبست مثلهم. wow شو غيرها يا بابا؟ يلا عطيهم بس حطي iPad جوا تعال نصور. صور لك تيك توك، يعني تيك توك اسمه ملك لحالي. يلا حطي iPad جوا عشان نصور، حطي iPad على التخت هون. ايه ايه هلا وظاهرين عم نروحها. يلا قاعد ملك بالنص. ايه قاعد ملك بالنص. يلا على فكرة فينا نعمل بيكنيك. يلا ماريا، يلا كيتي، يلا guys، يلا شو حاملين انتو جورتات؟ يلا let's go، احلى بيكنيك اليوم. شيل الايبادات لجوا، يلا الايبادات هلا كلنا حناكل. الا سمحت لك امك؟ علي خذ هذا معك علي. لا حناكل يا عمري، بس حتى هني ممنوع، حتى هني ممنوع، ما حدا معه ايفونه. كيتي تعي انت بتحبي الحاجات دي. يلا خلينا نفتحهم كلهم. تعي كوكا. لحظة قبل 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 كلهم بده يكونوا بالنص. هلا عيطوا لكوكا. ساعدني لما نقعد ناكل كلنا مع بعض. وهون قعدوا الحلوين. يلا اطلعوا لفوق، كلكم اطلعوا لفوق. طلع عند ماما. يلا علي، ملك، كيتي. طلع عند ماما، هي هلا بعد كيف بدك. طلع عند ماما، طلع عند ماما. يلا طلعوا كلكم. يلا 1 2 3 3. يا عمري. يلا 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 لحظة لحظة، ما حدا ينقر شيء. الأكل عبارة عن ملك. هلا الك هلا Caesar salad علي. بلا ايوه انت الك اثنين ماما. ايه solo باندا. روق شوي روق شوي. ماما جاعد كمان. عدي حد هون، عدي حد هون، هون انا قاعد. عدي حد هون هديكي، روقي شوي. بدك من هاي chicken؟ انا بابا وين الصوص؟ شو؟ لا ما بدك، روق شوي. احكي. عم تاكلوا wings buffalo؟ ماريا كوكا يلا طعموا ماما، يلا طعموا ماما. طلعوا بحبوا الحر، كيف بدي حرحركم بكره. يلا كوكا ماما. يا حياتي يا حياتي. خلصنا الاكل الحمد لله، والله كثير طيبة كانت. ولا مين هول الننا؟ البازيلا لكيتي وماريا. بتعرفوا ما بياكلوا هن هذا الاكل. يلا let's go، يلا sit down sit down sit down guys sit down. ايه sit down هون جوا جوا. ايوه بدنا نقعد جوا يا بابا. ساعدي بابا بالتنظيف ونحط ال poubelle. يلا شو ماريا شو شاطرة وست بيت. برافو، ايه برافو يا ماما، برافو. كوكا روحي ساعديها، كوكا ما لها خلق. يلا تعي يا ماريا، تعي نفوت نحطهم جوا. يا عمري انا، يا عمري، شو رايكم بهالست بيت؟ ما شاء الله. يلا تعي على المطبخ. ماريا لحالك مع بابا ما يسافر؟ ظاهرة لحالها. القمر هيدا، طلع على القمر. لابسة فستان كاينة لبسيته باستقبال بابا. على الاسانسير. يلا أول رايحين نجيب كم غرض لبابا، ما حنطول. كوكا نايمة عشان اللي عم يسأل. وصلت ماريا على المول مع بابا. بابا بس بس يظهروا بحطوا التاتينات. اكيد فاقدين لكيتي، فاقد لكيتي حبيبي. ايه حبيبتي كيتي ما ظهرت معي. ماما فاقديت لها والله. ماريا تيجي عم ماما؟ ده بابا. وين كيتي؟ No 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 no. بدك بابا؟ هلا بيجي، عادي. No, sit down. هاي ماريا جاعت، جبنا لها كعكة. شو من عند سمير؟ تركي، اعتبري حالك سافرتي يا ماما. يلا let's go. ليه معصبة؟ ليه معصبة هالقد؟ ما بعرف. بابا شكله مطول وماما كمان داخلة. شو؟ انت بدك كيتي؟ بدك shoes؟ نقي shoes كمان. المحل تركي. وهيدي الملكان الصغيرة شو حلوة. فاتت توقف حد حد التياب، اوعى يغلطوا. شو ماما؟ اشترينا مايو كثير حلو، هلا افرجيكم عليه. هي هون هيدا ال pink واللي وراه اصفر، كل وحده لون. بعرفوا عشان ال social media لازم يكون المايو كمان كثير مسطر. Baby عن جد؟ عن جد؟ حطيت هون؟ يلا حطها بالصندوق مع الاغراض، يلا مع الاغراض، يلا. Okay مامي، يلا bye bye. بدك تين؟ اعطيها التاتين عشان ما تزهق. خليك هون، سكر عليك. يلا سكر. ايه؟ Bye bye. Bye. يا ماما كيتي، ليكي مين كانت ظاهرة. يلا عبوطة، تعي عبوطة، محمد علي عبوطة عند اختك، عند اختك. فرجيها فستانه كمان عبوطة. قال لك طلع بحالها انا مش لابسه فستان. ملك كمان. كيفك يا علي؟ شو الاخبار؟ ايه عبوطة. عيد ميلادك شو خاصة؟ يا عمري. هلا عيد ميلادك. لك العبوطة يا قلبي. بتعرفي هيديك مرة رحنا لهون نلعب بال iPad. يلا قولي لبابا bye عشان نسافر. يلا Bye عبوطة. لبسها عبوطة، عبوطيه منيح. وعندي بليز. Bye bye. علي حتشتاق لبابا كثير. محمد علي حتشتاقوا لبابا. بابا مسافر بعد شوي. محمد علي مثل العادة. شو وصيتي لك؟ مين رجال البيت؟ مين رجال البيت؟ مين الكبير اللي بالبيت؟ أنا. مين بده ينتبه على اخواته؟ أنا. مين بده ينتبه على امه؟ أنا. مين بده يكون اقوى واحد بالبيت؟ أنا. علي تسمع كلمة ماما. خلاص عم تمزح، عم تمزح حبيبي محمد علي. خلص be strong, be strong, be strong. إذا سافرت الماما بتبكوا هيك ماما؟ لا. ليه؟ وبابا هون بكرة بنبكي. بدي سافر على طول، شو رح اعمل؟ okay سافر سافر، هو بضل. لتعرفوا قيمتي بس انت وياه، مين بده يعملكم كوسة؟ مين؟ انا. اليوم شو طبخت لكم؟ ولا شيء. والبازيلا اللي جوا؟ ما بعرف. ما حدا لاقى، ما بعرف ليه. انا بدي. طيب يلا قولوا bonne nuit لبابا. تنطريني تنطريني اثنين لحد هون بس ارجع. ما في حدا يقعد بالنص. ننام. ننام يا عمري. تعتمد. ما تعذبي ماما، تسمعي كلمتها وما تبكي بكره، بس تفيقي ما تلاقيني، ما تبكي الصبح. مشان رح اسافر بالليل. يلا قلي بماما. بس حنسافر بالليل. لا هلا بعد شوي حسافر. قلي يا قلبي، قلي ماما. لا لا فيك، لا لا. قلي لماما تنتبه لك، هي بتنتبه لك بس سافر، هي بتنتبه لك بس سافر. هون شو بتعمل فيك بس سافر؟ من زمان كانت بتضربني من زمان، كانت تحطني حمام بس من زمان. انا بضربك يا ماما، عم تخترع حبيبي. ما جنان. انا بضربك. ملك بكفي والكل بكفي. اهتم بملك. شو مرت بيا انا يا حبيبي عم توصيني فيها للست. يا محلى مرت البي. يا محلى مرت البي. يلا ماما خلينا. يلا مامي. مامي مين فايق؟ hello hello، احذروا مين في عنا، احذروا مين في هون. ماريا تعي انت واللعبة. مين في عنا؟ مين اجا؟ مين اجا لعنا هلا؟ شو؟ ماريا لحظة لحظة، مين في عنا؟ surprise، surprise كتير حلوة. مين في؟ مين اجا؟ مين؟ مين يا كوكا؟ كوكا. مين يا ماريا؟ كوكا. مين اجا لعنا؟ مين عمو أسامة؟ كوكا. عمو أسامة. نروح bye. تروحوا bye؟ ايه نروح bye. تروحوا bye مع ما تعشمهم يعني. هول بيظهروا بيعملوها. بدك تروحي bye انت؟ لا لا ديدي، لك لا ديدي شو خصها ماما؟ لا ما بنضرب ماما. عبوطة لعمو أسامة. عبوطة كوكا. تعال تعال انا رايح bye. راح وترككن. تعال تعال معي bye، تعال. راح عمو أسامة. bye bye. بتتدلع، بتمشي بتتدلع كمان. طبعا يا برنسيسة يا برنسيسة. شو بتروحوا مع بابا على المطار؟ طلع فرجيك على اللعبة. لتفتي لها شعراتها؟ ايه لتفتي لها شعراتها؟ تروحوا على المطار؟ شو؟ ناخذهم بالبيجاما. شو؟ شو رأيكم؟ تحبيها؟ ليش بتنتفي لها شعراتها؟ هي بتنتف شعر. ليش ليش بتنتفي لها شعراتها؟ منيح هلا بنتفي بس شعراتها. مثل المجنونة هاي طلعي فيها ليش؟ فكريتها كيتي يمكن. تشبه كيتي. كوكا baby. نفس لون العيون على فكرة. ايه. شعرها افتح شوي. ايه. عجبوني. مين اجا؟ بابا. مين تعمل لي شعراتي؟ تعملي لي شعراتي؟ رح تشتاقوا لبابا انت؟ يلا روحوا عن بابا، روحوا عن بابا. بابا مين بده يروح عن بابا؟ شو بدكم بعمو أسامة؟ روح عند بابا، عند بابا، روح عند يلا عند بابا. بابا. يلا تعال عند بابا. يلا. يلا خدي عند بابا. عبوطة. وقف يا أسامة حده لشوف لوين بيروحوا. ماريا. كوكا. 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 كوكا جبر الخواطر. ماريا تركتي بابا؟ هذا عم بابا يظبط. تركتي بابا؟ بابا يظبط حاله. وهلا وداع البابا لكيتي. ماريا. ماريا. يا كوكا. تيجي معي نلعب. زعلانة ماريا كأنه حاسسها قلبها. كيتي وين رحتي؟ ماريا كيتي حبيبي sorry يا بابا، sorry يا حبيبي، خلص okay خلص. تقبريني يا ماما. شوفك يا بابا، كيف حالك؟ احكي ايه؟ تيجي لاقيك عم تحكي، بدي اجي تقولي لي اشتقت لك يا بابا، بحبك يا بابا. تعال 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 تعال، لا خلص روحي روحي روزي روحي. تعي كوكا بدها اياني، تعي روزي روزي، كوكا بدها بابا، كوكا بدها بابا. تعي تعي حبيبتي، تعي انت يا قمري كمان، انت رايقة معي، انت بدك تلعبي، خليكي عم تلعبي كوكا، خليكي عم تضحكي، خليكي انبسطي، شو بدك بكل شيء، خليكي مبسوطة، انت مبسوطة. no هلا بدنا ننام. هدى وين القمر؟ انت القمر. يلا نوم ننام. تعي تعال شوفي بابا بده يروح. يلا تعال نشوف عم اسامة. تعال نشوف اسامة، يلا يلا تعال تعال نشوف عم اسامة. يلا يلا قولي bye لبابا. اعطيه five، اعطيه five. حاسسها قلبها على فكرة. يلا bye، let's go. قاعدة على العتبة انت. زيحي لبابا ليروح bye. يلا اسامة زيحي له. وين اسامة؟ بابا اسامة بركي طلع فوق. يلا تعا يا اسامة، قولوا bye لبابا، قولوا bye. تعال افتح لك اياه، افتح لك الشوكولا. ايه افتح لها شوكولا. يلا يلا يا ام اسامة خذ الشنطة. إذا بدك باخذهم معي بالسيارة بوضعوك. يلا bye guys، قولوا bye لبابا، قولوا bye. شو رأيكم سافر أنا كمان؟ عبوطة لبابا، عبوطة قبل ما يروح. يلا last hug. هربت ماريا. bye. هي مش رايقة معه. bye ماريا. bye حبيبي. bye mommy، bye، have fun. شو صار له؟ وصلنا على المطار. شخصيا عم وصل baby اليوم. ايه baby انت مالك بالعادة تنزلي معي. الوداع الاخير. الوداع الاخير ليه يا قلبي؟ مش عارفة. خلاص عن جد هو الوداع الاخير، هيك حيكون اسم الفيديو. هلا انا ناوية انك تروح على تركيا تلاقيني هونيك بعد فترة. نقعد على رواق. ما قعدنا على رواق شهرين. لا ابدا، قعدنا يوم على رواق. ما سافرنا هالمرة. ما ظهرنا على محل. المرة كانت عائلة. شو الوضع؟ انا مبسوط بكلمة الوداع الأخير. حبيتها؟ بركز فيها، لا ما حبيتها، بركز فيها. طلعت. انسوا شكلي بكيانة. يا قلبي. حتشتاق لمرتك؟ ايه يا قلبي حاشتاق كثير؟ كثير يا قلبي. انتبهي على الاولاد يعني. ما تخاف. انتبهي على الاولاد. امهم انا مش برد بيهم. انتبهي على يا قلبي. شو يا baby؟ شو قلتي لي الوداع الاخير هيك؟ الوداع الاخير. حنشتاق لك يا حبيبي. بتعرفي عادة نحن بنسافر نحن من هذا المطار ولا تعودنا نلتقى بقى هونيك؟ نلتقى. خلاص؟ نلتقى؟ معقولة؟ في بلد براسي. يلا. في بلد براسي بعد أي حاجة. أي حاجة. حاجة. وقف وقف شوية. توصل بالسلامة.